مرحباً، اسمي تيس جيبسون، وأنا الشريك المؤسس والمبتكر لمدرسة التطوير الشخصي. هذا هو فيديو الانطلاقة اليومي الخاص بك، وفي هذا الفيديو سنتحدث قليلاً عن ماهية الارتباط بالصدمة. لذا، ستتعلم في هذا الفيديو القليل عن الارتباط بالصدمة بحد ذاته، ثم سنتحدث عن المكونات المختلفة التي تشكل رابطة الصدمة، أي أنواع الأنماط التي قد يمتلكها الأشخاص لا شعورياً للانخراط في هذه الديناميكية في المقام الأول. وهذا الفيديو سيكون جزءاً من سلسلة. لذا، في الأجزاء التالية من السلسلة، سنتحدث عن علامات التحذير من رابطة الصدمة، وكيفية التعرف على هذه الأمور، ثم سنتعمق في إعادة البرمجة وإجراء التغييرات الداخلية الضرورية للخروج من ديناميكية رابطة الصدمة إذا وجدت نفسك فيها. والآن، سأقول إذا وجدت نفسك تفكر: يا إلهي، هذا أنا. بينما أستعرض هذا الفيديو الأول، ينصح حقاً بأن تترك العلاقة فوراً، لأن هذه الأمور قد تكون خطيرة وغير صحية، ولها الكثير من العواقب المؤلمة حقاً إذا بقينا فيها لفترة طويلة جداً. لذا، يرجى معرفة ذلك. لكن ما سأحاول تقديمه لك حقاً من خلال هذه السلسلة هو تعليم يمكن أن يساعد في الوقاية من حيث ماهية بعض هذه العلامات التحذيرية والديناميكيات والمكونات التي قد نمتلكها في نفسيتنا، والتي تسمح بتجاهل بعض هذه الأمور حيث قد لا ندرك بعض الأنماط الموجودة. لذا، سنبدأ حقاً بالتعمق في ماهية رابطة الصدمة ومما تتكون ولماذا تحدث في المقام الأول. لذا، ابقوا معنا لمتابعة ذلك. والآن، قبل أن أتعمق في كل هذا، لدي إعلانان مثيران للغاية. أحدهما هو أننا سنضيف ميزات للأشخاص الذين ينضمون إلى مدرسة التطوير الشخصي قبل شهر ديسمبر. وبعد شهر ديسمبر، ستكون هناك تكلفة إضافية لأي شخص، لكننا سنضيف العديد من الأمور، وهدفنا هو أن نرى ما سيحدث. سنقوم باختبار ذلك خلال شهر نوفمبر. سنقوم بإضافة فعاليات اجتماعية مستمرة. كنت أحاول حقاً التفكير في كيفية جعل مجتمعنا مكاناً نقدم فيه دعماً إضافياً، لأنني أدرك أننا مقبلون على الشتاء ونعيش في عزلة أكثر من المعتاد عالمياً في الوقت الحالي. كيف يمكننا المساعدة في تعويض بعض ذلك؟ وهذا أمر كنت أفكر فيه ملياً. لدينا مدربون على التعلق سيستضيفون مجموعات تفكير وروتينات صباحية ومسائية، حيث يمكن للأشخاص الانضمام مباشرة عبر الفيديو والتواصل مع بعضهم البعض ومشاركة ما لديهم. وهذا لا يزال مشمولاً بخصم معكم الذي نقدمه. لذا، ستحصل على خصم 25% إذا انضممت إلى باقات 3 أو 6 أو 12 شهراً، وهذا سيكون متاحاً للجميع. وفوق ذلك، أقوم أنا ب4 مكالمات مباشرة في الأسبوع بشكل أساسي. نأمل وسنختبر الأمر ببطء بمرور الوقت أن نحظى بترابط مجتمعي ودعم، والقدرة على العمل مع أشخاص يشاركوننا التفكير وقيادة أفراد مدربين كل يوم تقريباً. وأنا أقدم ندوتين مباشرتين عبر الإنترنت يوم السبت، لذا فنحن نقدم ذلك في أيام متعددة أحياناً. هذا سيمبا يلقي التحية. لذا ترقبوا ذلك، لأنه سيكون إضافة مثيرة حقاً. وبالطبع، يوجد رمز الخصم في مربع الوصف أدناه، وسأضعه في هذا الفيديو أيضاً. وآخر شيء، تحدي 90 يوماً من PDS ينطلق في 15 من نوفمبر. إنها مجموعة للمساءلة أيضاً من أجل تعزيز المجتمع. لذا، لا تتردد في التحقق من الرابط أيضاً، حيث يمكنك الانضمام للمدرسة والدخول في تحدي 90 يوماً والحصول على دعم إضافي وتحديد أهداف، مع إشراف أحد مدربي التعلق لدينا الذي سيراقب مجموعة فيسبوك لمساعدة الجميع على البقاء ملتزمين بأهداف PDS. حسناً، ما هو الرابطة الصدمية في المقام الأول؟ يمكنك اعتبار الرابطة الصدمية كأنها رابطة عاطفية مكثفة مع شخص سام جدا في ديناميكية غير صحية بشكل كبير. هي تشير في الواقع إلى هذا التعلق الذي يخلق من خلال كما كان المفهوم الأصلي لكلمة الرابطة الصدمية يتعلق بديناميكيات الوالد ومقدم الرعاية أو الطفل ومقدم الرعاية، التي كانت نتيجة لشكل متكرر من الإساءة. قد يكون ذلك إساءة جسدية أو عقلية أو لفظية أو ما شابه ذلك، حيث يصبح النمط بحد ذاته نمطاً داخلياً لسلوك التعلق لدى الفرد الذي يتلقى هذه الإساءة. على سبيل المثال، قد تنشأ رابطة صدمة بين أحد الوالدين والطفل، وهذا الوالد بسبب صدماته الخاصة قد يتصرف بطريقة صادمة تتسم بالإساءة أو الإهمال الشديد،
أو تسبب ألماً حقيقياً. وهكذا يكبر هذا الطفل وهو يعتقد أن هذا هو المفهوم الحقيقي للرابطة. لذلك، عندما يكبر ويدخل في علاقات عاطفية، فإنه يكرر هذه الحلقة معتقداً أن هذا هو معنى التواصل، هذا هو معنى الارتباط، ويصبح هذا هو الإطار اللاواعي المتأصل لديه حول ما يعنيه الارتباط بالآخرين. والآن، في حياتنا كبالغين، سواء بسبب المرور بتلك التجربة في الطفولة أو تجربة مشابهة لها، أو حتى دون المرور بأي منها، قد ننشئ رابطة مؤلمة ومكثفة للغاية مع شخص ما في علاقة عاطفية. يمكن للأمر أن يتغير، لأن العقل اللاواعي يمكن إعادة برمجته وتغيير أنماطه، أليس كذلك؟ لذا، قد نكون مستقرين نفسياً إلى حد ما، ثم ندخل في زواج من هذا النوع، وهذا يمكن أن يهيئ الظروف ليجد الشخص نفسه في رابطة صدمة مستقبلاً، إذا كان هذا منطقياً. حسناً، لأن أسلوب ارتباطنا يمكن أن يتغير بمرور الوقت. الروابط التي نكونها، تصورنا لماهية الحب، ومنطقة الراحة في عقلنا اللاواعي، كل هذا يتغير مع مرور الوقت. إذن، هناك مكونات رئيسية تشكل رابطة الصدمة. حسناً. أولاً، عادة ما توجد ديناميكية غير صحية لوجود رابطة صدمة في المقام الأول. مرة أخرى، قد يعني هذا أنك في علاقة يوجد بها شكل من أشكال الإساءة الفعلية، سواء كانت جسدية أو عاطفية أو لفظية، لكن الأمر قد يقتصر أيضاً على قدر هائل من التقلب والشجار، حيث يقوم الطرفان باستفزاز بعضهما البعض، مع الكثير من النزاعات والانفعال والغضب. وعندما يشعر الأشخاص بالاستثارة الشديدة، فإنهم يقتربون من الخط الفاصل للإساءة اللفظية أو العاطفية، وقد يحدث هذا بسبب انتهاك الحدود أثناء الشجارات الحادة، أو التلاعب، أو كثرة الانتقاد والكلمات القاسية، وأشياء من هذا القبيل. وهنا نبدأ في تجاوز الخطوط الفاصلة بين ما يمكن اعتباره علاقة غير صحية أو سامة، وبين رابطة الصدمة الحقيقية. حسناً، لذا أريدك فقط أن تضع هذا في اعتبارك. بينما هذه الأمور موجودة، ما يمكنك البحث عنه وإدراكه أيضاً هو مكون مستقبلي آخر. إذا نظرنا إلى المكون الأول لرابطة الصدمة، فهو الديناميكية غير الصحية بحد ذاتها. المكون الثاني هو كثرة التبريرات أو الأعذار، أي اختلاق الأعذار للشخص الذي تربطك به هذه الرابطة، رغم إدراكك أن معاملته لك غير مقبولة وغير صحية وليست على ما يرام. والقول أوها أنت تعلم هذا لأنهم مروا بالكثير، أو هو سيتغير الأمر، أنت تعلم سيصبح هذا أفضل. مثل هذه التبريرات التي تصيغها كمسوغات للتحمل والبقاء في تلك العلاقة غير الصحية. حسناً، إنه مكون رئيسي آخر. الآن، لماذا يحدث هذا؟ حسناً، لأن ما تحدثنا عنه في البداية هو عادة نتيجة وجود منطقة راحة لاواعية حول هذا الأمر، ووجود ارتباطات عاطفية بأن هذا هو مفهوم الحب. لذا، إذا مررت بنوع من هذا في طفولتك، فعندما تراه في حياتك البالغة، لن يقرع أجراس الإنذار بنفس الطريقة التي قد يشعر بها شخص قادم من أسرة آمنة. لذا من المهم جداً إدراك هذا أيضاً. حسناً، الآن، الأسباب أو المكونات الأخرى التي يمكننا الخوض فيها لسبب بقاء الناس في روابط الصدمة هي: أولاً، منطقة الراحة اللاواعية التي تحدثنا عنها بسبب رابطة الصدمة مع شخصية التعلق في الطفولة. ثانياً، بسبب نوع من الانطباع العاطفي. أو ثالثاً، لأن العقل اللاواعي يعطي الأولوية للاحتياجات غير الملباة، وكنتيجة جانبية لذلك، يقوم النظام التنشيطي الشبكي بتصفية العلامات التحذيرية. سأقوم بشرح النقطتين التاليتين. هل تفهم جزء منطقة الراحة اللاواعية حتى الآن؟ حسناً، إذن نحن نبقى في العلاقات لأنها تثير تلك الارتباطات اللاواعية بالحب. هذا هو الجزء الأول، جزء الانطباع العاطفي. حسناً، أريدك أن تفهم آليات رابطة الصدمة نفسها للحظة هنا حتى تحصل على بعض الرؤية. حسناً، عندما يمر شخصان بتجربة عاطفية مشحونة للغاية معاً، يمنحهما ذلك رابطة فريدة، ويعطيهما أيضاً شعوراً زائفاً أو وهمياً بعمق تلك الرابطة. ويمكنك التفكير في أنه كلما زادت حدة العاطفة، زاد قوة الانطباع في العقل اللاواعي. إذن، لغة العقل اللاواعي هي العاطفة والصور، والعاطفة هي التي تطبع العقل اللاواعي بشكل أسرع. ما هو مثال واضح جداً على ذلك؟ حسناً، يمكنك الجلوس ل10 سنوات كاملة وترديد توكيدات دون أي شعور،
وقد لا تجد أنك تحرز أي تقدم. لذا ربما تشعر بعدم الأمان وترغب في تعليم نفسك أنك آمن في هذا العالم، فتقول: أنا آمن، أنا آمن، أنا آمن. ما لم يكن لديك دليل على أنها تثير رد فعل عاطفي، فإن اللغة بحد ذاتها أن تتحدث لغة العقل الواعي إلى عقلك الباطني الذي يتحدث حرفياً لغة مختلفة. لذا لن يترك ذلك أثراً بنفس الطريقة. لكن إذا قارنت ذلك ولم تكن لديك معتقدات راسخة بأنك غير آمن، ثم لا قدر الله، لنأخذ مثال بوب، تعرض بوب لحادث سيارة أو كان في زلزال وانهار المبنى، من المرجح أنه سيخرج من تلك التجربة إذا كانت مؤلمة ومخيفة بما يكفي ببرنامج كامل تشكل من تجربة واحدة فقط، مقارنة ب10 سنوات من التوكيدات، وهو برنامج أنا غير آمن، أنا غير آمن عند ركوب السيارة، أو أنا غير آمن في المباني، أو أنا غير آمن في هذا العالم. لذا ما أريدك أن تدركه هو أن العاطفة هي حقا ما يطبع في العقل الباطن بشكل أسرع، وهذا أمر مهم جدا لإدراكه وفهمه. لذا عندما يمر شخصان بتجربة عاطفية قوية معا، فإنهما يتركان أثرا عميقا في بعضهما البعض. والآن إليك الجزء المثير للاهتمام وأيضا الصعب في هذا الأمر. حسناً، العاطفة الإيجابية أو السلبية هي ما يترك الأثر، ليست واحدة دون الأخرى. حسناً، لذا يمكن أن تكون لدينا رابطة راسخة بسبب شيء إيجابي للغاية يحدث مع شخص ما، مثل إنجاز مشروع ضخم معاً، أو بدء عمل تجاري، أو أياً كان، ويمكن أن يترك ذلك أثراً. أو قد تكون تجربة سلبية، وهذا ليس بالأمر الممتع للنظر إليه، لكن دعنا ننظر إليه بصدق وتمعن. إذا مررت بالتجربة أو كنت تعرف شخصاً مر بتجربة كونه ضحية في موقف ما، ربما تعرض شخص للسرقة، أو مر شخص بشيء مؤلم أو صعب للغاية حيث تم استغلاله من قبل شخص ما. حسناً، ماذا يحدث؟ حسناً، نحن لا ننسى ذلك الشخص، يظل ذلك الشخص محفوراً في عقلنا الباطني. أحياناً يتذكر الناس وجوه أشخاص قابلوهم مرة واحدة فقط، لأنهم مروا بحدث صادم مع ذلك الشخص، فيصبح وجهه أو طريقته أو تصرفاته أو مظهره محفوراً في ذاكرتهم بعمق شديد. لذا الأمر لا يقتصر فقط على العلاقات الإيجابية والصحية والمثالية التي تخلق هذا الرباط الخفي مع شخص ما، يمكن أن تكون التحديات المؤلمة سبباً في ذلك أيضاً. وعندما نعتبر هذا منطقة راحة في عقلنا الباطني، نصبح أكثر عرضة للبقاء في ديناميكية نتحمل فيها هذا الارتباط السلبي. حسناً، لذا أريدك أن تدرك ذلك. نحن لن نبقى في رابطة الصدمة كثيراً إذا كان لدينا منطقة راحة أقل في العقل الباطني، أو إذا انتقلنا إلى المكون الثالث. حسناً، إذن لدينا منطقة الراحة في العقل الباطني والبصمات العاطفية كمكونات لرابطة الصدمة، أو إعطاء الأولوية للاحتياجات غير الملبات. هذا جزء كبير من سبب بقاء الناس في رابطة الصدمة، لأن العقل الباطن يعمل كآلة لتلبية الاحتياجات، ونحن لا نزال مبرمجين بيولوجياً من أجل البقاء. على سبيل المثال، عقلنا الباطن لا يحاول تلبية احتياجاته بأفضل طريقة ممكنة، ليس بتلك الطريقة التي تجعلك تشعر بأكبر قدر من الرضا أو تحقق لك أعظم المكاسب والفوائد طويلة الأمد. العقل الباطن يحاول تلبية احتياجاته بأسرع طريقة ممكنة، أي بالطريقة الأكثر بدائية أو غريزية في أغلب الأوقات. كنتيجة لذلك، ما قد يحدث هو أنه إذا كانت لدينا احتياجات عميقة لم تلبى، وكان العقل الباطن يربطها بجزء حيوي من بقائنا، ثم تجاهلنا هذه الاحتياجات وظهر شخص ما ليلبيها، فإن الجهاز التنشيطي الشبكي، وهو آلية التصفية في دماغنا، يمكنه فعلياً حجب إشارات التحذير كجزء من محاولته تلبية تلك الاحتياجات. وهكذا يمكننا الدخول في مواقف نقول فيها: يا إلهي، أحدهم يلبي حاجتي للتواصل بطريقة لم أختبرها من قبل، أو أنهم موجودون معي بطريقة لم أحظى بها سابقاً. ولأن العقل الباطن يربط التواصل بالبقاء إلى حد ما، فإنه يقول: يا إلهي، لا بأس أنهم، كما تعلم، فظون للغاية، لا بأس أنهم غير أصحاء تماماً، لا بأس أن ذلك بسبب هذا أو بسبب ذاك. وسيقوم العقل الباطن بتبرير ذلك كاستراتيجية تفعيل لتلبية احتياجاته. حسناً، لذا أريدك أن تدرك هذا، لأنه بمجرد فهمنا لهذه الديناميكيات يمكننا حينها فعل شيء حيالها. إذن هذه هي المكونات الرئيسية الثلاثة. وهناك أمر كبير آخر يمكن أن يلعب دوراً،
وهو إذا كانت لدينا العديد من الارتباطات العاطفية الإيجابية بسبب ما يلي. فالدماغ أيضا يشبه آلة صنع الارتباطات، وأعلم أن هذا فيديو شامل وعميق للغاية، لكنني أعتقد أن الارتباط بالصدمة موضوع مهم جدا لنفهمه بعمق إذا كنا في علاقة غير صحية حتى نتمكن من القيام بشيء حيال ذلك وإجراء تغييرات. لذا ما أريد حقا فعله هنا هو الاستمرار في الشرح الشامل لمدة 5 دقائق أخرى. إذن الدماغ يشبه آلة لصنع الارتباطات، يقوم باستمرار بصنع ارتباطات عاطفية تتعلق بتجاربنا، ثم يخزن تلك الارتباطات العاطفية، وبعد ذلك يتولد لدينا شعور تجاه أشخاص أو أماكن أو أحداث معينة بناء على تلك الارتباطات الراسخة التي يتمسك بها عقلنا الباطن. لذا إذا حصلنا على نوع من الراحة من الشخص الذي يسبب لنا الألم في حياتنا، لنفترض أننا في ديناميكية يكون فيها شخص ما لئيما ووقحا ومسيئا لفظيا، لكنه يأتي بعد ذلك ويعتذر ويغمرنا بكل هذه المجاملات والكلمات الإيجابية، على الرغم من أننا نحصل على الجانبين الإيجابي والسلبي اللذين يمكن أن يوازن بعضهما البعض تقريبا، ليس لأنه ينبغي عليهما ذلك، بل لأن الدماغ سيقوم بالموازنة. إذا كان هذا يحدث، خاصة إذا كان ذلك بسبب حاجة عميقة غير ملباة، تذكر أننا ما زلنا نبني رابطة الارتباطات هذه في كل من تلك الأشياء الإيجابية والسلبية، وهكذا يمكننا أن نكون مرتبطين جدا بهذا الشخص في عقلنا الباطني، لأن لدينا الكثير من التجارب المخزنة عالية المستوى معه والتي تتسم بالكثافة لدرجة أنه يبدو من الصعب جدا كسر ذلك أو الابتعاد عنه. حسنا، لذا عندما يكون شخص ما، وخصوصا بالنسبة للألم، إذا كنت تشعر بكل هذا الألم ثم يأتي شخص ما ويجلب المتعة، فإن المتعة تبدو مضاعفة، أليس كذلك؟ لذا أريدك أن تدرك تلك الديناميكية أيضا، وللتوضيح مجددا كما أكدت في بداية هذا الفيديو، إذا كنت في وضع كهذا أنصحك بالمغادرة فورا إذا كنت في أي شكل من أشكال العلاقات المسيئة، لكن في الوقت نفسه أنا هنا لأثقفك، لأنه أحيانا قول أحدهم ذلك لا يصل للشخص بالكامل. في بعض الأحيان يخبرك الأصدقاء والعائلة وكل من حولك بذلك، وتكون في حيرة من أمرك قائلا: لا أعرف لماذا لا أغادر، أو ربما تكون فقط في علاقة غير صحية. أنت لا تعرف لماذا لا تزال لا تغادر، إذن أنت بحاجة إلى الفهم، ثم امتلاك الأدوات وإعادة البرمجة كنظام دعم إضافي. ومع ذلك ما زلت أنصح أي شخص في علاقة غير صحية بالرحيل فورا. حسنا، الشيء التالي هو كما تحدثنا، الاحتياجات غير الملباة تكون قوية جدا لدرجة أننا نبحث حقا عن هذا الشخص، نشعر بنوع من الإدمان على حقيقة أن شخصنا ما يلبي حاجة غير ملباة في حياتنا بطريقة عميقة جدا، وهذا يمكن أن يسير أيضا جنبا إلى جنب مع قصف الحب. إذا شعرت أن لديك احتياجات غير ملباة لتكون مرئيا ومسموعا ومقبولا، ولتشعر أنك جيد بما يكفي ومستحق ومحبوب، ثم يأتي شخص ما إلى حياتك ويغمرك بالحب، فإن عقلك الباطن يقول واو، ويرتبط به حقا ويتعلق به أحيانا بطريقة تسبب الإدمان. ومن الأشياء الأخرى التي يمكن أن تبقي شخصا ما في علاقة قائمة على رابطة الصدمة، هي إذا كان الشخص الذي يقوم بقصف الحب أو يمثل الجانب غير الصحي في العلاقة يعبر عن الكثير من السمات المكبوتة بداخلك، وهنا قد تصاب بالذعر من عدم التوازن عند حدوث انفصال، وتخشى أن تشعر بأنك قد تمر بأزمة هوية. وإذا توسعت في ذلك أكثر، فما يعنيه حقا هو أن العقل الباطن يسعى دائما للكمال، إنه يريد التوازن. لذا عندما نقابل شخصا ما، إذا كان يعبر عن سمات كبتناها في عقلنا الباطن ولا نظهرها للعالم، غالبا ما نشعر بجاذبية كبيرة لأننا منجذبون لتنوع السمات، إنه أمر يتعلق بالبقاء، ونحن أيضا منجذبون للكمال. فإذا كان شخص ما على سبيل المثال حازما وواثقا جدا، وربما كنت أنت أكثر خجلا ولا تملك حدودا جيدة، فقد تقول واو، هذه سمة جذابة جدا، وبما أنني لا أستطيع تحقيق ذلك من خلال نفسي لأنني أكبت هذه الأجزاء في عقلي الباطن بسبب برمجيات أو ارتباطات لدي نتيجة تجارب الشخصية بأنها غير مفيدة أو سيئة، فهي لن تلبي احتياجاتي. كمثال فقط، ربما كنت في طفولتك تمتلك والدين مستبدين جدا، وإذا حاولت التعبير عن احتياجاتك كنت تعاقب، لذا تقول حسنا، التعبير عن احتياجاتي لا ينفعني، سأقوم بكبت ذلك، سأخزن ذلك باعتباره أمرا سيئا ولن أعبر عن تلك الأشياء. ثم يقوم شخص ما بذلك، فتقول حسنا، أنا لا أستطيع فعل ذلك، وليس من الأمان لي القيام بذلك، لكن إذا ارتبطت بهذا الشخص، وهذا ما نفعله نحن نرتبط. يتعلق الأطفال بألعابهم، يتعلق البالغون بعلاقاتهم ومنازلهم ووظائفهم إلخ. إذا ارتبطت بهذا الشخص،
أصبح كاملاً من خلاله. ولذلك في بعض الأحيان عندما يحدث هذا، يمكن أن يكون عاملاً مساهماً في صعوبة ترك العلاقات عندما نعلم أنها غير صحية، لأن عقلنا الباطن على مستوى أعمق يربط بين الانفصال وفقدان جزء من أنفسنا، جزء من هويتنا، مما يسبب أزمة هوية. ويتضخم هذا الشعور إذا كانت لدينا برامج لا واعية تتعلق بالخوف من الوحدة والخوف من الهجر، فهذه البرامج بداخلنا تجعلنا نربط الكثير من الألم بالبقاء بمفردنا أو ترك العلاقة، لدرجة أننا نفضل البقاء في ألم العلاقة نفسها. إذن، هذه هي كل المكونات التي تشكل رابطة الصدمة، وماهيتها، ولماذا تحدث، ولماذا يبقى الناس فيها، ومما تتكون، وما الذي يجري فيها. وفي الجزء التالي من هذه السلسلة، سأستعرض بعض الأعراض حتى تتمكن حقا من التمييز. هل أنا فقط في ديناميكية غير صحية؟ هل نمر بفترة صعبة أم أنني ربما في رابطة صدمة وما الذي أتحمله؟ أين أقف الآن؟ وبالإضافة إلى ذلك، سيتناول الجزء الثالث من السلسلة كيفية إعادة برمجة هذه الأمور بحد ذاتها. لذا ترقبوا ذلك، وشكرا جزيلا على المشاهدة. يرجى الإعجاب والمشاركة والاشتراك، وسأراكم في الفيديو التالي.